هي شلتها؟ اخويا. شنهي ما شنهي؟ والله اخويا اذا انتم زينين احنا زينين. احنا زينين، احنا بخير. احنا هم بخير. خوش، اقول لك شنو السالفة؟ اشوف انا المعاون الجديد ما هو موجود. كان غير راح للمديريه. وش عنده بالمديريه؟ كان غير عنده شغله. ولك والتيار سالك شنو السالفة عارف شلتها؟ اخوي. شو كان ربعك ما يهابوك وانا لبالي انت كبير هنا. ولك شرط شلون تفك حلقك وانا ما مرخص لك؟ والله حسن الجاويد لو يفكون داي الا كسرنك تكسر شرطه والله. ها عريفي. او حمس حتى حمس، شنو لك عريفي؟ ايش اقول لك؟ قول نعم عريفي. نعم عريفي. هذا رأسة فورا الذباب التوقيف. لا لا عريف شلتها، لا من حيث لا توقف بحده. مرخص اخوي. اقول لك اجيب لك ضماد ولعب التوقيف. هم لا لا من حيث كلكم راح تتوقفون. انا اخوك اخوي مرخصتك، انا هم وياهم. غير كبيرهم والزوم تدخل قبرهم. خوش يا ابو اسماعيل، ما قلت لي انت شو اسمك؟ قشر. لا لا يا عارف شلتها، لا تتدخل. كم انت تعرف الاصول؟ انا سالتك لك؟ لا. تلصم. اللصم. انا سالت الشرطة شو اسمه؟ دشر. عاشت لسامي. اي دشر؟ قلت المعاون عنده شغله بالمديريه؟ ايه. وشني هاي الشغلة اللي راح عليها للمديريه؟ شغل. عارف على شنو روحته؟ الزوم قال لكم شاي، سمعتوا منه شاي، احكوا لك. انا حتى يو اعرف ما اقول. الله يطيح صبغك ويموصك ويوقفك. اقول له اخويا شني على كيفك ملخت كتفي. اقول له اخويا انت مبين كبير العصابة، ترى هذا دشر اغم وكل شيء ما يعرف. لا اعرف بس ما اقول انا. الله يطيح حظك وحظي وضمد وياك. شنو السالفة يا شلتان؟ الزلمة مبين عليه نشمي وكاتم اسرار، وانا اغدر اللي يكتم اسرار صاحبه وكبيره. اقول اخويا ما تعرفنا بالاسم الكريم ياهو. ولطم. والنعم كلش خوش اسم. انت صدق تريد تدخل البستان شليشل؟ كان كذب. ما تخاف؟ اخاف عليش. الا تسودنت. شلون؟ شلال؟ ولك شو من يوم اللي قعدت وياك وانت شايل التكلفة اللي بيناتنا وماخذ راحتك، انا كشخي تشيل السركال ولا مو السركال؟ كان غير اخوي الكبير واخذ راحتي وياك. كان كبير يقولوا لك تسودنت؟ طلعت بعد وهذا راسك هم محبة، كان انت تزعل على شلال اللي يحبك ويريد خاطرك، كان غير من خوفه عليك من تدخل البستان، شنو سالفتك؟ وانت ما تعرف الطراجيع والبلاول بالبستان. اعرف. وتريد تدخل؟ ايه كان اخلي المحفوظ ضيج خلقه وحاير ما ادري شو يسوي، خايب هذا شيخ عجاج آل شنقال ويو فديته بروحي ما عجازي، يو احسن نخلي الشرطة تفتش البستان. عليك ضمد ما يلعني ما يلعني ذواب الزينين، هذا اليوم شو صار شو صار؟ عريف تهدى تهدى رحم الله والديك، ما تقول لي ايش قال لك هو؟ ولا شنو قال لي؟ ولا انا ضيع حيبتي وشت همن قدام العصابة، ابويا ما يلعني اليوم انت مني. عليك يا مش عيب نطلع اسرارنا للعصابه. خايبوا لك هي اسرار الحرب العالمية الثانية وخايفين عليها، ولك معاون مش على المديرية يجيبوه ويفتشون البستان، شنو الاسرار؟ على كيفك. يا بلشن هم قاعدين بالبستان. اي صدق عود. هي ام المساحل تفرق بين الشرطة والعصابه، بويا وروح جدتي نوفه تصلخ لصلخ وما يفرقون بين مفاصلنا ومفاصل العصابة. ما على كيفك، احنا متوازين، اللي يقول خو راح للمديريه وقبل. راح للمديريه وقبل. وروح ابوي الا يقبلونك على القبلة ويحسون لدومك حش. اكل كام؟ كانت تم هيك ابطال وزلم، شلون سلمتوا النقطة من الأول؟ والكم آخ، 3 ساعات أعطيكم تعليمات ونصايح وتالي يدشون علي غرفتي ويقضوني، بويا بويا وأنا لو ما كظني وأنا نايم إلا راويهم الأمهات تجيب. شو تجيب؟ زين، شعريان. ما جاي هذه، لا تخاف، انا جاي اشوف انشلش وامشي. ها؟ شنو؟ انت ياهو؟ انا العيبي. الجني. خايبي جني. اسمعني زين، راح ارفع ايدي واذا صيحت اقتلك. خوش. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس، ملك الناس، اله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، صدق الله العظيم. اسمعني زين، انا ما عندي وقت. انا عارف شلش يحبك وانت تحبه وتراعيه. انا حاطه بقلبي حتى وقته 8 مرات باليوم. اعرف. عليوي. اخويا، انت ما هم تقولون اخويا؟ شو نقول؟ ايه كنا ببالي. اسمعني زين. ايه. انا راح اغيب لك كم ليلة. حقك شاتك واحد يقول لك لا بكيفك، انت بكيفك، تريد اشوفه اشوفك، وان ما تريد اشوفك هم ما اشوفك. انت ويا تاريخ وياك. انا تسمعني ولا؟ شنو ما رايد روحي ما سمعك شنو؟ انا عندي شغيله. مقضية ان شاء الله. وان شاء الله اقضيها واتوخر، خاف اتوخر. سهل ان شاء الله، بس انا عود امص شلش على وصية ما قال لك بيها هيك توقف لي ضد الانجليزية. بسيطة بسيطة، بس هسه انا اريدك تدير بالك على شلش. خوش. صدق كذي بحطه بقلبي ووكله 20 مرة باليوم. اسمع اخوي، لا تخليه يروح للبستان. صدق كذي اكسر رجله. شنو هي؟ اكسر رجلي. صدق كذي بتروح وتجي تلقى هنا. وانا وقفتك ما انساها. كانت وقفاتك شوية يا يابا، ايش كثر وقفت لي وذيك الصره مال الفلوس اللي وديتها بيد شليش هضمها. عليوي اخوي، اي شيء تحتاجه العيبي موجود. انا عندي شيء شالع قلبي. اي والله اريد اوصيك على هاي الانجليزية، كون من تجي تحولها لهنديه. بسيطة بسيطة. اي بعد اخوي ترد نومتك. انا اريد اروح. انا وياك، انا وياك. انام. يلا نام. راح انام واشخر من كل قلبي. صدق كذي. يلا نام. خاف تشوفني مفتش عيوني، ترى نايم انا. نايم. اي نايم نايم نايم، شوفني نايم. يلا نام. نايم نايم. راح الحمد لله والشكر راح. انا هيك مدلل شلش هيك يسوي بي. كانوا مضيش خلقه شلون لا وروح كن قال يثرمني ثرم. كان انت الا تخاوجني. لا والغسمه. اخذ يمه. حلو. جوانه. بعدين عليه حلو. يا اقول لك يمه، انت تظل صايم، هو ياكل وانت لا. يمه فدوى روح لك، لا تورطيني وتورطين روحك، خلي ياكل، احنا عايزين اكل. يمه انا لو اطبخ خروف هم ياكله هو وانت تظل. يمه لا يروح يسمعك، شوفي يصيح لا يروح يسمعك. جا شلش من ياكل ما يسمع شيء. شاي. موش هو. شاياهو. يمه زحمة، خاف الوادم تفوت منا وتسمعك، وش يقولون؟ شو يقولون علي وعليك؟ صينية مرتفلي حال شنقال بخيله. انا موش بخيله وتعرفني كل الزين، لكن انا انقهر من اشوفه هو ياكل وانت لا. الله اكبر، اكل عود اكل، انت بس فك عنا الحكي، عود اكل حتى لو يصرطني وياكلني هم اكل. جا انت شنو؟ تريد يورط روحه بالسياسة؟ شاي يترك صاحبه والله شنو سياسي؟ خايب انت تعرف شنو معنى السياسة؟ اعرف، شاشماني اغم كل شيء ضد الحكومة معناتها سياسة. اها من كون تعرفها ليش تريد تورط حميد بيها؟ ها شاباكر قالوا ساعدون سياسي، شلون يعني نعوفك ما تطب دكانك؟ والله سوون فضل، كان ايش خافض منكم؟ ها صارت هيك؟ شاقولها من الاول. خايب ايش بيك اتكشبر وياك؟ بويا عليوي اخونا وابن سلفنا، بس ترى السالفة مخطرة. ايه شلتاخ شافنا بالليل نمشي سوا سوى بينا تراجع، اذا عرف بينا سياسيين ايش راح يسوي؟ انت قل. اخويا سعدون، عليوه مو سياسي، احنا ما نعرفه. بويا صار سياسي غصبا ما علي وعليك. شوف اقول لك، تردون الصقد؟ انا كلش مستحق روحي، اي من حيث لو الكل تتخلى عن عليوي انا ما اتخلى عنه. انا ما اقول لك عوف العليوي، انا جاي اقول لك الشفه شره. هم صحيح اهل بغداد هدوه، بس ظلت عينهم عليه، واذا شافوك وياه راح تظل عينهم عليك، ومن تصير عينهم عليك معناتها راح تصير عينهم علينا وكل احنا نروح بيها. اقول اخوي سعدون. ها. انت شنهي شو قضيتها سكته ويانا؟ خير شكو؟ اريد شوي ماكو؟ عندي طويحين يفيدكم؟ لا. جاتوا جايين شنو هنا بس شنو؟ يلا قوموا، يلا يلا قوموا، امشوا قوموا. انا هم وياه؟ انت قبله، يلا قوموا. اقول لك شو وين ما راح يحترمونا كلش. امشي امشي، ناقلين بطونكم وجاييني. اقول لك عليوي انت لا تسودني، هذا حلم يا يمكن جيثوم. اي جيثوم هذا. والله يا ورده هذا يا جيثوم يا بصوم. اقول لك قعدنا انا وياه وسولفنا وحتى وصاني على شلش. خويا علاوي وخوه الخوات شنو خويا كل شوي وقالت لاخويا كويت العشيق خويا. خوش خوش تعال زي هاي وقتها. اقول لك يا علاوي. قول. انت لا تقول لحد بهاي السالفه، ترى وروح ابوك يقولون عليك سودن. اها شاو ابوك خلى على حالي حال، هو ابوك سودني انه بالعيبي وروح ابوي ذاك اللي ما شافت عينه جني. قعدنا انا وياه وسولفنا وحتى وصيته على الانجليزيه، قال صدق كذي تمري عليوي صدق. انا ما اصدق الا شوفن بعيني. شاخوش حلت البركه، دخل يجيني الا وصي عليه كذا ما خلي خلص كان مش عليوي. عمي ما اريد نشوفته، لا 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 ما اريد نشوفته. اشوف انك خفتي يا ورده. عمي هي الوادم تخاف من طاريه الدار من شوفته. اقوم انا اروح. وين ترحين وين يا ورده؟ حس احنا صار لنا ساعه نحكي بس على العيب، خلينا نحكي على سوالفنا على عشقنا. مو توخرت يا علي. يعمن ورده الحلوه، يعمن تقعدين ويا عليوي حلو عليوي. جا غير ابوي يسويها علينا مرار. اقول لك عليوي. قولي. ما تقول لي شنو سالفه بستان شنيشين؟ ايش بيه؟ سمعت ابوي يقول يردون يدخلوله، ما ادري على شني. العابي يمه العابي. شنو؟ شلش العابي شلش. وين وقف يا شلش، العيب ما هو بالبستان. وين ماشي؟ ما تعوفه يروح. خايبه شلون اعوفه والعيب ما من عندي؟ يا هو العيبي. العيب الجني. شلش وقف شلش. طيب هنا هنا شلش ولك ناس روح يا شلش. طيب وقف العيب. هيجي جاخوش. هي حبوبه انا ناوي اروح للمعاون واقول له يبطل من السالفه، لكن كشخيل طرح هذا الراي والمحفوظ وافق. ها كون انت ناوي تروح للمعاون وتقول له يبطل. اي حبوبه انا ارفض لك طلب رقبتي قدامك. عافيه عافيه بشلال، كان تهم ابني. اي حبوبه وروح ابوي قلت اروح للمعاون واقول له شوف واسمع يا المعاون، يجوز من تفتيش البستان ويجوز من هاي السالفه والا ابويا شنو احنا لعبه؟ كان ليش وديت عليك؟ انا قلت ما يقدر لها الا انت. وكشخيل وحده لو احد وياه. انا يو علي محفوظ ادخل له وحدي، لكن اردت اثنين وياي حتى يشهدون لي، خاف باكر عقبه يقول لك قال كشخيل هيك وحكى هيك. من رخصة ابوي. مرخوص بويا الحكي هذا عدل وانا مستعد اروح وياه. لا خان لا، السالفة ما تسوى، وشنهي جاي جربك يا الحيط. قل لك كشخيل عود يا راح تاخذه وياك. والله اريد المحفوظ يرخصني ياخذ وياي الغيو وشلال. ياهو شنو عود؟ انا صركال على الغنم، لا حد يودي علي، لا حد يشورني، الكل حاقرتني، شني موش قدها؟ بس ارد اعرف. ها ايش مالك تحشي ويا روحك؟ خاب شلال تعال لي وجابني، انا صركال يا جلال. لا اخويا صركال. كان من كل صركال، الزلم من تقعد بالديوان غير اقعد وياهم. مو شرط. ها؟ مو شرط؟ ده فهمني بالله، يقول لك ترى انا تاهت علي. انا اقول لك. قل لي. انت مسؤولياتك. اي بروح ابوك رحمه لوالديك علمني بمسؤولياتي، ولك من حيث انا من صرت صركال لليوم ساكن القهوه، حتى انطحلت من الشاي. تعال اقعد وانا افهمك، تعال اقعد اخويا. تعال. والله قعدنا. اخويا قعدت القهوه هم مريوده، من حيث الوادم لازم يشوفك بكل مكان. صدق عود. من كان ضاع اسمه صركال كنت اقعد وياه بالقهوة. اي ومسؤولياتي الاخرى. ومسؤولياتك الاخرى القاع وفلحها والحصاد والطعام. هاي ما لحقت عليها، من حيث حصدنا وفضت بعد شني. ومن المسؤوليات المهمة جدا هي عينك على السلف والوادم البيه، وعينك على الغصب. هاي هي شاشيلها بعد. شو تقعد بالديوان؟ كان غير يودي عليك المحفوظ. بالله ما ودع علي السنة الاخرى، شلون بالله فهمني شو اسوي؟ تقعد وتسكت، كا شو تسوي؟ خاف صدق كذب. كا انت الا تدش بالديوان. ولك شاش ماني بيجرب وعديهم. عود ايش معنى الغيوي؟ شاشنهي مو الزلمة. لا لكن السالفة موش خالية. جا غير هو السركال ولزوم اولهم يدخل. محفوظ قلهم خلي يجوزون منه، لا يصير عليه شيء، وهاي اخته تاكل قلبي. كان هم اريد ان اقوي قلبه. غير كون عنده قلب. محفوظ انا رايد شهود اثنين منا وبينه، وابو ورده هم منا وبينه. ها شنو قصدك؟ جا عمي يو انت يو نسيبك. عم خذوه وخلصونا. لغوش. اي ادعيناك ابوي. ودينا علي. تعال يا ولد. العابي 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 العابي.